الدالة العكسية. يعني premièrement يعني définition يعني التعريف. Si f est continu sur l'intervalle i, f est strictement monotone, c'est-à-dire monotone يعني strictement croissante ou décroissante. يعني تحققوا هاد الشرطين تكون f متصلة على المجال i و f يعني رتيبة قطعا. شنو يعني رتيبة قطعا؟ يعني تكون يعني تزايدية قطعا أو تناقصية قطعا. إذا تحققوا هاد الشرطين هادو دو كونديسيون on dit que f admet une fonction réciproque f-1 définie sur l'intervalle g tel que g égale à f le i. يعني نقول أن f دالة f تقبل دالة عكسية f-1 معرفة على المجال g بحيث أن g هي تساوي يعني f ل i يعني هي صورة المجال i. Les propriétés de la fonction réciproque. Yani, si f est continu sur i, alors f-1 est continu sur f de i. Yani, sur l'image de i. Yani, كانت f متصلة على المجال i, f-1 متصلة على f ل i. يعني الصورة ديال المجال i. يعني الخاصية الثانية يعني propriété, deuxième propriété, f et f-1 ont le même sens de variation. شنو كتعني هذه؟ يعني f et f-1 ont le même sens de variation. يعني أن الدالة f و m-1 لها منحى تغيرات. يعني مثلا إذا كانت f تزايدية قطعا على واحد المجال i، حتى f-1 هي تزايدية قطعا ولكن على f ل i. كانت تناقصية الأخرى غتكون تناقصية، يعني لهم نفس المنحى تغير إلى منحى تغيرات. المنحنى يعني CF et CF-1 sont symétriques par rapport à la première bisectrice y égale à x. شنو كتعني هذه؟ يعني أن المنحنى CF والمنحنى CF-1 يعني متماثلان بالنسبة للمنصف الأول اللي هو المستقيم ديال المعادلة y تساوي x. Troisièmement, détermination de f-1 de x. يعني لتحديد f-1 de x. يعني العلاقة هذو خصكم تحفظوها. يعني تحفظوها يعني الطريقة يعني f-1 de x égale à y avec x appartenant يعني l'intervalle g. Toujours يعني x l'intervalle g. Équivalent à f de y égale à x avec y appartenant à l'intervalle i. يعني f-1 de x كتساوي y يعني مع x تنتمي إلى المجال g تكافئ أن f ل y تساوي x مع y ينتمي إلى المجال i. f de x égale à moins 2x plus 1 sur x plus 3, l'intervalle i égale moins 3 plus l'infini. Question 1. Vérifie que, quel que soit x appartenant à a, f de prime de x égale à moins 7 sur x plus 3 au carré. يعني تحقق من أن مهما يكون x تنتمي إلى المجال i يعني اشتقاق f ل x يعني f prime de x يساوي ناقص 7 على x زائد 3 الكل أس 2. Question 2. Montrez que f admet une fonction réciproque f-1 définie sur g qu'il faut déterminer. بين أن f دالة تقبل دالة عكسية f-1 معرفة على المجال g يتم تحديده. سؤال 3. Question 3. Calculer f-1 de 1 sur 4 يعني احسب يعني الدالة العكسية ديال 1 على 4 يعني f ناقص 1 ل 1 على 4. Question 4. Déterminer f-1 de x quel que soit x appartenant à g. يعني حدد f-1 de x مهما يكون x تنتمي إلى المجال g. Question 1, la solution de cet exemple. La solution 1, on vérifie que quel que soit x appartenant à l'intervalle i, f' de x égale à moins 7 sur x plus 3 au carré. Donc f' de x égale 1 moins 2x sur x plus 3 prime. يعني غنطبقوا يعني القاعدة ديال U على V هي U prime في V ناقص U V prime sur V au carré.
هذه هي القاعده اللي غادي نطبقوا ديال ملي يكون عندنا يعني داله جذريه. اذا اي هي 1 ناقص اكس، غندير 1 ناقص جوج اكس بريم في المقام يعني اكس زائد 3 ناقص، وكنكتبوا هذه 1 ناقص جوج اكس في اكس زائد 3 بريم لو تو سور اكس بلس 3 au carré égal لا ديريفي ديال عدد ثابت واحد ديما صفر، هذه هي ناقص جوج، هنا اكس زائد 3 ناقص 1 ناقص جوج اكس، الشقاق ديال اكس هو واحد وهذا هو صفر، يعني بلا ما نكتبو صفر، على اكس زائد 3 أس 2، والمقام ديما ما تبقاوش تنشروه، خليه ديما أس 2 إيكال اكس بلس 3 au carré. D'abord, on développe cette expression. Moins 2 fois x, c'est moins 2x. Moins 2x fois 3, c'est moins 6. 1 نضربو في هذا تبقى لي نفس يعني الاكسبرسيون، ونبقى لي ناقص، ناقص واحد هي ناقص واحد، وناقص واحد في ناقص هي زائد جوج اكس. دابا هنا غادي نختزلو، عندي ناقص جوج اكس زائد جوج اكس يعني اوبوزي، يعني سيتادير متقابلان، يعني نحيد ناقص جوج اكس مع زائد جوج اكس، غادي يبقى ليا ناقص 6 ناقص واحد هي ناقص 7 و اكس زائد 3 الكل أس 2، وهذا هو المطلوب. Question 2, on va montrer que f admet une fonction réciproque f-1 définie sur g. يعني غنبين أن الدالة f تقبل دالة عكسية f-1 نحو المجال، يعني معرفة على المجال g. إذا باش نبينو هذا السؤال il faut deux conditions. يعني la condition خاص يكون f est continu sur l'intervalle i. ou deuxième question c'est qu'on f est strictement monotone. La continuité de f sur l'intervalle i, on a f est une fonction rationnelle. Il est continu sur son domaine de définition. يعني أن f دالة جذرية، إذا دائما فهي متصلة على مجموعة تعريفها، ومجموعة تعريفها خص المقام دائما من يكون عندها دالة جذرية خصنا ناخذ المقام يخالف صفر، يعني أن x ناقص 3 يعني زائد 3 تخالف صفر، يعني أن x تخالف ناقص 3، يعني دومين ديفينيسيون ديالها هو a ناقص هذا العدد اللي خرجنا ناقص 3. ولكن حنا ما كان في هذا ليكزامبل اللي خدامين عليه ما خداماش حنا في المجال مجموعه تعريف كامله، عندنا عف اي اللي هي ناقص 3 زائد لا نهايه، اذا اي سيرتو سيغ لانترفال اي اللي هو ناقص 3 زائد لا نهايه. اذا الشرط الاول تحقق، يعني ان اف اي كونتيني سيغ لانترفال اي. الشرط الثاني يعني لا كونديسيون، لا دوزيام كونديسيون، يعني نشوفوا واش f est strictement monotone. On a f' de x, d'après la première question, on a moins 7 sur x plus 3 au carré. On a, quel que soit x appartenant à i, x plus 3, le tout au carré est toujours supérieur à 0. Et le carré est toujours supérieur à 0. Et moins 7 est inférieur à 0. Donc, moins négatif, positif, c'est-à-dire négatif. Donc, d'où f' de x est inférieur à 0. Donc, f est strictement décroissante sur l'intervalle i. يعني أن f تناقصية قطعا على المجال i. Admis une fonction réciproque f-1 définie sur l'intervalle g tel que g égale à
اف لإي. دائما ملي كنبغيو نحددوا المجال جي كنديروا صورة المجال إي اللي هو إذا جي تساوي اف لي موان 3 بلس لانفيني. وباش نحسب لانترفال موان 3 قلنا اف ستريكتومون ديكروسونت. الا كانت عندي ستريكتومون ديكروسونت كنقلب يعني في العوض نكتب هذه يعني نكتب في الاول هذه كنبدا بزائد لا نهايه ليميت ديال بلس لانفيني اف دو اكس. هنا ليميت ديال موان 3 بلس يعني ادروات ديال اف دو اكس. اذا دابا خصنا نحسبوا النهايه ديال زائد لا نهايه ونهايه ديال ناقص 3 على اليمين. Limite de x tend vers plus l'infini de f de x égale limite de x tend vers plus l'infini de 1 moins 2x sur x plus 3. ملي يكون عندي انا بلس لانفيني حتى في الموان لانفيني ديما يكون عندي داله جذريه كناخذوا اكبر حد على اكبر حد ديال زيكسات يعني غنديروا ليميت ديال زائدانيه ديال موان 2x sur x. On va simplifier x par x يعني نختزلوا x مع x تبقى لي موان 2. Limite دابا x tend vers moins 3 plus f de x égale limite de x tend vers moins 3 plus 1 moins 2x sur x plus 3. ملي يكون عندي ثاني x تؤول اي عدد نعوض x بهذاك العدد. اذا غتجيني هنا 1 ناقص 2 في ناقص 3 هي زائد 6 على ناقص 3 زائد 3 هي صفر. اذا غتجينا هي 7 على صفر. اذا خاصني نحدد اش من صفر، صفر زائد ولا صفر ناقص. اذا خاصني ندير جدول الاشاره ديال x زائد 3. اذا x زائد 3 يعني طابل لو سيني ديالها هو موان 3. اذا كتعطيني هنا لو سيني ديال هذه كنحطو هنا لو سيني هنا لو كونطرير. اذا حنا خدامين في 3 بلس اذا عندي انا هنايا 0 بلس يعني عندي هاد بلس هذه هي غادي ندير هنايا 0 بلس يعني هنا غادي نديرو 0 بلس. اذا ملي عندي 0 بلس اذا 7 سير 0 بلس هي بلس لانفيني. جي لانترفال جي يعني المجال جي يساوي ناقص 2 زائد لا نهايه. لا كيستيون 3 égale يعني calculer f moins 1 de 1 sur 4 يعني question 3 يعني السؤال 3. احسب يعني on calcule f moins 1 de 1 sur 4 يعني نحسب f moins 1 لواحد على 4. إذا يعني العلاقة اللي غنخدم بها يعني f moins 1 de 1 sur 4 إيكالا إيكغيك. هاد إيكغيك هي اللي غنقلبو عليها يعني النتيجة ديال هادي مع إيكغيك يعني أفيك إيكغيك appartenant à l'intervalle I اللي هي موان 3 بلس لانفيني موان 3 بلس لانفيني. إذا إيكيفالون يعني في العوض كنحيدو اف موان زان نردوها هنا غتولي اف لإيكغيك تساوي 1 على 4. اف لإيكغيك غنعوضوها بالدالة اف في العوض اكس كنكتبو إيكغيك يعني 1 ناقص 2 إيكغيك على إيكغيك زائد 3 تساوي 1 على 4. إذا غنديرو دابا جداء الوسطين في الطرفين باش نحسبو نقلبو على إيكغيك شحال كتساوي. أنا غنضرب هادي في هادي وهادي في هادي يعني تكافئ يعني إيكيفالون. غنضرب هادي في هادي يعني 4 عامل لي 1 ناقص 2 إيكغيك تساوي 1 في إيكغيك زائد 3 اللي تخلصنا من الكسر. من بعد كنشرو يعني 4 في 1 4 4 في هذه ناقص 4 في 2 هي ناقص 8 إيكغيك 1 ضربو في يعني في هذا العدد كامل كيبقى نفس العدد يعني إيكغيك زائد 3. إذا ناقص 8 إيكغيك هو المجهول. إيكغيك هذا المجهول غنردو هنا شكل المعادلة. عندي هنا 3 و4 غنردو هنا تولي ناقص 4. إذا ناقص 8 ناقص 1 إيكغيك يعني هي ناقص 9 إيكغيك تساوي 3 ناقص 4 هي ناقص 1. إذا إيكغيك تساوي ناقص 1 على ناقص 9. ناقص مع ناقص كتعطي زائد إذا هي 1 على 9. دونك f moins 1 de 1 sur 4 égale 1 sur 9. On détermine f moins 1 de x. Donc f moins 1 de x égale y. Alors la définition ديما نحطوها
avec x دائما ينتمي الى المجال جي، يعني المجال جي اللي لقيناه هو ناقص جوج زائد لا نهايه ايكيفالون اف لي ايكغيك. هذه خصكم تحفظوها، يعني اف موان زال بحال ندوز اف موان زال هنا الايكغيك غتولي اف لي ايكغيك ايكالا اكس مع ايكغيك ينتمي للمجال اي اللي هو الاول ناقص 3 زائد لا نهايه. اذا غنحسبوا اف لي ايكغيك كتساوي، اذا اف لي ايكغيك تساوي اكس ايكيفالون، يعني اف لي ايكغيك غنعوضها في الداله اللي عندي هي 1 موان 2 ايكغيك سور ايكغيك بلس 3 ايكالا اكس. نفس الطريقه اللي درنا في السؤال 3 حنا غنديرو بحال اللي عندي على واحد وندير جوج الوسط، نضرب هذه في هذه وهذه في هذه ايكيفالون، يعني هذا غنضربوه في واحد غيبقى لي 1 موان 2 ايكغيك و اكس غنضربها في هذه اكس في ايكغيك زائد 3. غنشرو هذه 1 موان 2 ايكغيك ايكال اكس في ايكغيك هي اكس ايكغيك و اكس زائد 3 هي 3 اكس. غنجمعو حيت كان المطلوب خصنا نقلبو على ايكغيك، الا قلبنا عليه بحال اللي قلبنا على اف موان زد، اذا خصنا نقلب على ايكغيك المعادله هذه موان 2 ايكغيك موان اكس ايكغيك ايكال هنا عندي 3 زيكس وهنا ار رداو كتولي موان زد اون فاكتوريزي بار ايكغيك، يعني نعملو بايكغيك تبقى لي هنا موان 2 موان اكس ايكال 3 زيكس موان زد. اذا يعني ايكغيك ايكال 3 x moins 1 sur moins 2 moins x. ممكن نخليوها هكا ولا الا بغيتو عندنا موان فاكتوريزي بار موان تحت، يعني غندير 3 x moins 1 فاكتوريزي يعني نعملو بناقص غتولي 2 زائد x وناقص طلعو الفوق غيولي عندي ناقص 3 x زائد 1 على x زائد 2. دونك f moins 1 de x هو هاد النتيجه اللي لقينا موان 3 x plus 1 sur x plus 2, quel que soit x appartenant à l'intervalle g. يعني f de x égale à x moins 3 au carré moins 1. L'intervalle e هي l'intervalle moins l'infini 3. Deux questions on a dans ce exemple. Montrer que f admet une fonction réciproque f-1 défini sur g qu'il faut déterminer، يعني بين أن الدالة f تقبل دالة عكسية f-1 نحو المجال المعرف على المجال g يتم تحديده. السؤال الثاني déterminer f-1 يعني حدد f-1 de x. Solution. La question 1. يعني pour montrer que f admet une fonction réciproque, on a deux conditions. La condition là, il faut étudier la continuité de f sur l'intervalle i. Donc, on a f est une polynôme, est une fonction polynôme, est une fonction polynôme. Il est continu sur R. أي دالة حدودية فهي متصلة دائما على R، ولكن احنا ما خدامش في R، خدام في المجال ناقص هي 3. أمرو إي سيرتو sur l'intervalle I اللي هو moins l'infini 3. Étudier la dérivée de f de x. f' de x égale x moins 3 au carré moins 1 prime. قبل ما ندير هنايا الشقاق ديال اكس، يعني كاينه واحد القاعده ملي يكون عندنا اي اس ان، يعني قاعده اي اس ان بريم ديما كنحطوا هاد ان في اي بريم في اي اس ان ناقص واحد. هذه قاعده خصكم تحفظوها. يعني هناك بحال هذه هو اي وهنا عندنا او كاري هو ان، اذا غنحط جوج يعني نحطو جوج وندير اكس ناقص 3 بريم في اكس ناقص 3 جوج ناقص واحد، والاشتقاق ديال ناقص واحد هو زيرو، دائما عدد تابع الاشتقاق ديالو هو زيرو. اذا كتساوي لنا جوج، الاشتقاق ديال اكس هو واحد، الاشتقاق ديال هذا صفر عدد ثابت، كيبقى لي اكس ناقص 3 جوج ناقص واحد هي واحد، سا واحد بلا ما كتبغي تبقى لي جوج عامل لاكس ناقص 3. اذا خاصنا ندرسوا الاشاره ديال اكس ناقص 3 باش نعرفوا واش اف
strictement décroissante ou la f strictement croissante. On va encadrer x-3 sur l'intervalle i. On a, quel que soit i, x appartenant à l'intervalle i, li huwa moins l'infini 3, c'est-à-dire x inférieur ou égal à 3. Donc هنا عندنا باش نأطرو هذه خصنا نديرو x ناقص 3 خصنا نقص لنا 3 ونقص لنا 3 يعني x ناقص 3 ناقص 3 هي 0. إذا واخا نضرب هنايا في عدد موجب يعني جوج x ناقص 3 غتبقى لي جوج بصفر هي 0. إذا كيبان لنا هذه inférieur à 0 c'est-à-dire f prime de x égale inférieur à 0 donc f prime de x inférieur à 0 donc f est strictement décroissante sur l'intervalle a. Donc condition الثانية تحقق لأن f تناقصية قطعا على المجال a. إذا بما أن f متصلة وتناقصية donc f admet une fonction réciproque f-1 définie sur l'intervalle g tel que égale f li يعني f les moins l'infini 3 on a f est décroissante. ملي كيكون عندنا f est décroissante كنقلبوا هذا المجال يعني كنديروا الصوره ديال f3 لا حيت عندنا فيرمي كنديروا صوره كون كانت عندنا اوفر غنديروا ليميت غتولي هنا وهنا حيت اوفر غنديروا ليميت ديال موان انفيني f de x. اذا خاصنا نحسبوا f ل3 و f هذا دونك f de 3 égale 3 moins 3 moins 3 au carré, moins 0. 3 moins 3 c'est 0. Et là, je parle moins 0. Limite de moins l'infini de f de x égale limite de x tend vers moins l'infini de x moins 3 au carré, moins 0. في الحالة ملي كتكون عندنا فونكسيون بولينوم يعني داير لها حدودية كناخدوها أكبر حد لا في موان l'infini ولا بليس l'infini. إذا ليميت ديال موان لانفيني غناخدو داخل الأس يعني إكس وغندير أو كاري يعني كانت أس 3 ناخد إكس 3 على حساب أو كاري كناخد أكبر حد يعني هو إكس أو كاري ولا قلنا موان لانفيني أو كاري سيتادير موان لانفيني فوا موان لانفيني سيتادير بليس لانفيني دونك جي إيكال الانترفال قلنا إف لي 3 خرجت ليا موان 0 و موان لانفيني خرجت ليا بليس fini, c'est-à-dire on va déterminer f-1 de x. Donc f-1 de x toujours égal à y, comme je vous ai avec x toujours appartenant à l'intervalle g, il y a le g, il y a moins 1 plus l'infini, équivalent, quand f-1 donne f y égale à x avec y appartenant à l'intervalle i ou moins l'infini 3. On va calculer f de y égale à x équivalent f de y c'est-à-dire y moins 1 moins 3 au carré moins 1 égale à x équivalent يعني هذا moins 1 ردوه هنا c'est-à-dire y moins 3 au carré égale à x plus 1 يعني moins 0 ردوها لهادشي يعني معادلة غتولي plus 1 يعني قبل ما نحيدو او كاري باش نديرو راسي خاصنا نتاكدوا ان x زائد 1 يعني عدد موجب وحنا اون x et on a x appartenant à l'intervalle g يعني هي moins 1 يعني x في l'intervalle moins 1 plus l'infini c'est-à-dire x اكبر moins 1 إلا زدنا واحد بحال نأطرو هادي إلا زدنا إكس زائد واحد ناقص واحد سي زيرو دونك يعني إكس بلس أ يعني موجب إذا ممكن ندخل عليها الجذر يعني كيفاش غندخل يعني غندخل هادي عليها الجذر إكغيك موان 3 أو كاري إيكال الجذر ديال إكس بلس 1 ملي كنحيدو الجذر كنديرو لا فالور أبسولي دو إكغيك موان 3 إيكال الجذر
x plus 1. وكنعرفوا حنا racine carré de x au carré toujours égale la valeur absolue de x. مي ما ديروش على يعني نفس هذا باش ما تخلطولكمش. الا كتديروا 2 او كاري هذه كتعطيني اكس، يعني الفرق بيناتهم الا كان نديرو كاري داخل الجذر. اذا ملي كنبغي نحيد هذه خصني ندير يعني y moins 3 égale racine de x plus 1 ou y moins 3 égale à moins racine de x plus 1. يعني تدي la valeur absolue de x égale à a positif كنقولوا x égale à a ou x égale à moins a. يعني هي اللي كنبغي نحيدو القيمه المطلقه كنقولوا يعني y هذه كتساوي موجب او لا ناقص وكنقلب على y égale moins 3 راه كتولي 3 هذه بلس راسين دو x بلس 1 ou y تالي moins 3 راه غتولي 3 وعندي هنا moins سي x بلس 1. يعني y لقينا يعني دو فالور يعني 3 بلس راسين كاري دو x بلس 1 ولقينا y ايكال، ولكن خصنا نختاروا وحده من هادو، ما يمكنش نختاروهم بجوج. يعني في هذا غادي نشوفوا فين خدام حنا نأطروا يعني وحده في هادو اللي غتكون صحيحه نأطروا يعني واحد باش الا كان خطا نشرح لكم علاش خاطئه ونشوفوا اللي غتكون صحيحه. ناخذوا كيلكو سوا عندنا x ابارتونون توجور حنا غنأطروا هذه x ابارتونون على الانترفال جي اللي هو moins 1 plus l'infini, c'est-à-dire x est supérieur ou égal à moins 1. نأطروا دابا هذه عندنا نأطروا هذه يعني داخل الجذر عندنا x plus 1 غنزيد هنا x plus 1 moins 1 plus 1 سي 0 ندخلوا عليها الجذر supérieur الجذر ديال 0 هو 0 نزيد 3 هاد 3 هذه 3 زائد راسين دو x بلس 1 وهنا 3 زائد 0 يعني 3 وهاد 3 زائد هذه سيتادير y يعني y est supérieur à 3 avec يعني y دونك y هنا عندنا في المجال زائد لا نهايه وهنا في هذه الحاله حنا عندنا y يعني على حسب المعطيات يعني سيلو لي دوني عندنا y مي on a y appartenant à moins l'infini 3 c'est-à-dire المجال i هنا هذا دونك يعني هاد ما نختاروش هاد الحل هذا. اذا اطروا نوريكم التعطير ولكن نتوما انا بان لكم مع واحد اطروا على واحد. دابا انا وريتكم هذه باش تعرفوا ان هذا راه ما كينتميش اللي باغيين الداله يعني غنأطروا هذا toujours x est supérieur à moins 1 implique x plus 1 est supérieur à 0 moins 1 plus 1 ندخلوا عليها الجذر نفس الطريقه plus 1 est supérieur à 0 عندي موان بعدا موان راسين كاري. اذا الا ضربنا في موان راسين كاري دو اكس بلس 1 الرمز كيتبدل ما كيبقاش اكبر يعني موان زا ضربنا في موان زا ولا اي عدد سالب الرمز كيتبدل. من بعد اون اجوت طوا يعني نضيف 3 ناقص جذر اكس زائد 1 3 زائد هي 3 دونك هذه شنو هي y يعني implique y inférieur à 3 c'est-à-dire y appartenant à moins l'infini 3 وهذا هو المطلوب اللي بغيناه. علاش؟ لان حيت عندنا on a y appartenant à l'intervalle i اللي هي moins l'infini 3. اذا هذا هو يعني الحل الصحيح. دونك f moins 1 de x égale à 3 moins racine carrée de x plus 1 quel que soit x appartenant à l'intervalle g.